اول شيء نحط الفنطيشن، خلي وجهك برتقالي زي الجيمات عشان رمضان. تعبت باقي جبهتي. الجبهة كبيرة من علامات الجمال، لا تخلينا احد يقول لك ام جبهة. واخيرا خلصت الجبهة. تبين وجهك يصير نحيف، حط كنتور يا بنات. شوفي شفتي صرت نحيفة؟ بحط كنتور بجبهتي لاسباب خاصة. انتبهي وانت تحطين الاي شادو، لا تعطسين ولا تكحين، يمكن الفرشة تدخل بعينك او خشمك وتموتين. اوه شكلي موزة.